ولك قاعد تاخرت عن المدرسة. اي يما، هسه قاعد شوي، بس خلينا ننام شوي هسه. ولك اقعد لا يجيبوك، انا راح اروح بعد، ما له علاقة. هذا وينه؟ قعد لو لا؟ ها يبا، قعدت، هاي راح اروح. اقول يمه، هاي ليش الملابس مبلله؟ شلون البسن واروح المدرسة؟ شوفوا، اليوم من وراكم ما راح اروح المدرسة. هاي شلون هدوم مبلله؟ جات ايش وقت غاسلتي؟ ابني، شلون راح اروح المدرسة؟ والله غاسلتي من امس العصر. لا، شوفوا، من وراكم ما راح اروح المدرسة. اقعد يا ابوي اقعد، هاي نسوان تالي وقت. هذا شو عليه؟ ها ابوي، هاي الملابس هم مبلله. هم مبللات؟ يا معود، انت ما تقول لي شنو فيلميك؟ يا معود، بس شفت الناشفات. انت هاي سوالفك ما تبطلينها. اقعد يا ابوي اقعد، لا تروح للدوام اليوم هم. لا، هم ما راح اروح المدرسة اليوم من ورا امي. انا احب هالمدرسه. اقول لك، هو ابنك هالايام بالليل يلعب بوبجي وما يريد يروح للمدرسة. هاي شغلة ابنيك، والملابس مو خالية. الوداع يا ايها المدرسه، اليوم هم ما اروح. يا ابن الكلب، اليوم انا اعلمك، اقول يا هالي بلل الملابس. والله بعد ما اسويها ابوي، فشله اروح قدام الطلاب بهاي. جد، يلا، حتى بعد ما تعيدها، حتى بعد ما تبلل الملابس، يلا قدامي.